السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. غادي نكملوا على سيركوي بنوماتيك وغادي نشوفوا في هذا الدرس هذا ليدونتيفيكاسيون دي كومبوزون. ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات على بركة الله. نبداو بلي شيفر. دونك ايدونتيفيكاسيون باغ شيفر. دونك هادوك لي شيفر كيعطيوني واحد ليدونتيفيكاسيون. دونك لا تكنيك كونسيست ا اسيني ان نيميرو à chaque composant. Donc, كل composant كنعطيوه واحد لو نيميرو de manière que ce numéro décrive la fonction du composant à l'intérieur de système. Donc هذاك لو نيميرو كيعطينا شنو هو الفونكسيونمون ديال داك الكومبوزون في هذاك الشيما. دونك هذا هو ليدونتيفيكاسيون باغ شيفر. دونك لو بيت نتاعها هو يعطينا لو فونكسيونمون دو شاك كومبوزون في هذاك الشيما، ولكن غير بلي شيفر غادي نقدروا نعرفوه شنو كيدير لينا في داك الشيما. تري بيان. دونك غادي ندوزو واحد ليكزومبل ديال واحد الشيما وغادي نخدموا عليه. كما كنشوفوا دي شيفر كنلقاو 1.0 2.2 1.3. دونك بزاف الناس ما كيعرفوش هاد لي شيفر شنو كيعنيو لينا. دونك غادي نشوفوا كل حاجه غادي نعطيوها حقها على بركه الله. دونك اول حاجه غادي نبداو بها، بدينا بلاليمونطاسيون. قالك تو لي كومبوزون كونستيتيو لاليمونطاسيون نار. دونك غادي نعطيوهم زيرو عاد، وكنبقاو غادي بدي شيفر. دونك الكومبوزون الاول غادي نعطيوه 0.1، الكومبوزون تاع 0.2. في حالة الا كانوا عندنا بزاف ديال لي كومبوزون غادي نعطيوهم 0.3 0.4 0.5. دونك اي حاجه عندها علاقه بلاليمونطاسيون غادي نعطيوها زيرو وموراها مور البوان واحد لو شيفر. تري بيان. دونك كما كنشوفوا واحد اونتي دو كونديسيون معطينا 0.1. كنشوفوا واحد ديستريبيوتور 3 دومي اللي كما كنقولوا ما عندوش الرسور. دونك الا عطينا الا ابوينا هاد البوطون بوسوار اكران دونتين كيبقى قابض لنا. دونك غادي يخدم لينا بحال لو رول ديال سيكسيونور في واحد الشيما الكتريك. دونك عندنا جوج ديال الكومبوزون هما اللي عطيناهم 0.1 0.2. في حالة الا كانوا عندنا بزاف نقدروا نعطيو 0.3 0.4 0.5. دونك غير نشوفوا 0 بوان شي حاجه كنعرفوها عندها علاقه باش بلا ليمونطاسيون او بيان l'air comprimé. Donc l'alimentation de l'air comprimé. Très bien. Deuxième نشوفوا l'élément suivant كنلقاو بان 1.0 2.0. Donc des vérins. Les vérins ce sont des actionneurs. Donc les actionneurs كنعطيوهم واحد لو شيفر 0.0 2.0. في حالة الا كانوا عندنا d'autres actionneurs كنعطيوهم 3.0 4.0 5.0 6.0. دونك هكذا كيتنيميريتاو هاد لي زاكسيونور 1.0 2.0 3.0. دونك ديزيناسيون دو شاك اكسيونور 1.0 2.0 اكسيتيرا شحال ما كانوا عندنا ديال لي زاكسيونور. تري بيان. ومن بعد غادي نبقاو نشوفوا هاد لي زيليمون اللي تابعين لهاد لاكسيونور كنعطيوه الان واحد كنتبعوهم بدي شيفر، وهذوك لي شيفر غادي نشوفوا كل واحد ليش كيصلح. دونك شفنا ليمونطاسيون شفنا لي زاكسيونور. ندوزو نشوفوا لو بري اكسيونور. Donc le pré-actionneur, désignation pour le pré-actionneur, le premier chiffre pour son actionneur, le deuxième le pré-actionneur dialogue. Très bien. Donc on dit 1 1. Donc هو هذا ال 1 وابري لو بوين كنلقاو واحد لو شيفر اللي هو 1. دونك تقريبا كنلقاو بان اي اكسيونور كنلقاو عنده غير اكسيونور واحد، هذاك الشيء كنعطيوه ل 1. دونك البوين 1 كنعطيوها لي زاكسيونور لو بري اكسيونور. دونك كنلقاو ال 1 0. دونك 1 غادي نلقاو هو البري اكسيونور ديال الفيران 1. كنلقاو 2 1 كنلقاو البري اكسيونور ديال الفيران 2. الا بقينا مثلا 3.1 كنلقاو هو بري اكسيونور ديال الفيران 3. 4.1 كنلقاو هو البري اكسيونور ديال الفيران 4. وحنا غاديين. دونك غير تلقى لي نيميرو ديال لاكسيونور هو الاول والبوين موراها 1 كنعرفوه هو بري اكسيونور. Très bien. Donc désignation pour les pré-actionneurs, le premier chiffre pour son actionneur, le deuxième ou le pré-actionneur. Très bien. Nous devons les composants qui sont la phase active ou bien la sortie d'El Vérin, ou bien la phase négative via la rentrée d'El Vérin. Donc nous devons tous les composants qui commentent la phase active ou bien sortie de la tige d'un vérin, après كما كنقولوا لو نيميرو ديال لاكسيونور كنعطيوهم دي شيفر بير. تري بيان. دونك غادي نشوفوا الفيران الاول عندي 1.0.
دونك اي حاجه كتعطي ليا لا كوموند لمن لو ديستريبيوتور باش يخرج ليا الفيران كنعطيوهم ان بوين بوين مور البوين كنلقاو دي شيفر بير كما كنشوفوا عندي 1.2 1.4 1.6 ce sont des chiffres pair après le 1 ديال من ديال لاكسيونور دونك هادو كيتحكموا ليا في لا سورتي ديالاش ديال الفيران تري بيان دونك غادي ندوزو نشوفوا حتى المثال بالنسبه للفيران 2.0 كنلقاو بان عندي غير 2.2 هو اللي كيعطينا لا كوموند لهاد البري اكسيونور باش يخرج ليا هاد الفيران هذا دونك عطيتو 2 في حالتي الا كانوا بزاف ندير 4 6 8 وانا غادي تري بيان دونك ندوزو نشوفوا لا فاز نيجاتيف او بيان لا رونتري ديال ديال لا تيج عندي واحد ليكزومبل ديال 1.3 دونك هذا كيعطيني لا كوموند باش يدخل ليا الفيران ديال 1.0 دونك tous les composants qui commandent la phase négative rappel de la tige d'un virin كنعطيوه دي شيفر امبير ابري لو شيفر ديال لاكسيونور كنلقاو 1 ديال هاد لاكسيونور ولكن بوين 3 كنعرفوا بان راه كيخدم ليا في لا فاز نيجاتيف او بيان لا رونتري ديال لا تيج الفيران نيميرو 1 بالنسبه ما عنديش عندي رابيل باراسول هو اللي كيرجع ليا هاد الفيران 2 دونك ما عنديش واحد الكومبوزون اللي كيتحكم ليا في لا رونتري ديال لا تيج ديال الفيران نيميرو 2 تري بيان دونك غادي ندوزو لي زيليمون دو ريغلاج ديال لا بريسيون كنلقاو قالك تو لي كومبوزون دو ريغلاج كي اجي سيغ لا فاز اكتيف ديما لا فاز اكتيف كنقصد بها لا سورتي ديال الفيران كنعطيوهم الان ديال لاكسيونور وكنكتبوا الزيرو عاد لو شيفر كيفاش داير بير الا كان كيتحكم ليا في لا في حالتي الا كان ان بير كنقولوا لا رونتري ديال لا تيج نشوفوا هاد ليكزامبل مثلا 2.02 كما كنقولوا فاش كنعطي انا لير كومبريمي كنلقى هاد كلابي اونتي روتور اللي بلوكي سون شومان كيدوز ليا ريغلابل لا شومبر كوتي بيستون وكيخرج ليا دونك ريغلابل دونك في لا سورتي عندي الي ريغلابل دونك هذاك الشيء علاش عطيتو ابخي الزيرو كنلقاو 2 يعني دونك بير كنعرف بان اي حاجه بير كتحكم ليا في لا سورتي ديال الفيران ندوزو نشوفو ليكزامبل الثاني اللي فيه ان بير كنلقاوه خصني نلقاه بان كيتحكم ليا في لا رونتري في ريغلاج دو دي بي ديال لا بريسيون بالنسبه لا رونتري ديال لا تيج قالك تو لي كومبوزون دو ريغلاج كي اجي سيغ لا فاز نيجاتيف تاع لاكسيونور كنلقاوه الان ديال لاكسيونور والزيرو عاد كنلقاو لو شيفر عندي ان بير دونك نقدروا نلقاو 03 05 07 وحنا غاديين دونك غادي نشوف بان في لا رونتري كي كنعطيو لير كومبريمي في لا شومبر كوتي تيج ويخرج ليا ليشابمون فير الكوتي بيستون دونك غادي نشوف بان كيبلوكي ليا الكلابي اونتي روتور حيت كيهبط ليا من لو فير لو با الكلابي اونتي روتور الي بلوكي دونك غادي يدوز ليا ريغلابل اترافير هاد السوباب دي ترونغلومون لي فاريابل دونك هذا هو الشيما ديالنا كيفاش كنقراوها بلي شيفر دونك ايدونتيفيكاسيون بار شيفر دونك اي شيفر خصني نعرف لاش كيصلح ليا دونك هذا واحد ريزومي ديال هذيك البروميير بارتي ديال ليدونتيفيكاسيون بار شيفر دونك تو لي كومبوزون كو سي لاليمونطاسيون كنعطيوها زيرو وعاد موراها لو شيفر ديال لو كومبوزون ديزيناسيون شاك اكسيون كنعطيو 1.0 2.0 3.0 ديزيناسيون بور لو بري اكسيونير لو بروميير شيفر كنعطيو لاكسيونير دوزيام كنعطيوها الان دونك تو لي كومبوزون كي كوموند لا فاز اكتيف sortie d'un virin كنعطيوها 1.2 sont après le chiffre ديال لاكسيونور كنعطيو دي شيفر بير وبالنسبه لا فاز نيجاتيف بيان رابيل ديال الرسول كنعطيوها ابري لو شيفر ديال لاكسيونور كنعطيوها ان بير دونك تو لي كومبوزون دو ريغلاج اجي سيغ لا فاز اكتيف كنعطيوهم 0 لو شيفر ديال لاكسيونور بوين 0 ابري مور 0 كنعطيوها لي شيفر بير بور لا سورتي و après 0 les chiffres impairs pour la rentrée ديال la tige donc هذا هي l'identification par chiffre donc غادي ندوزو l'identification par lettre l'identification par lettre شي شويه كتكون ريدوي par rapport à l'identification par chiffre donc l'identification d'un schéma par des lettres n'est pas aussi complet que celle par des chiffres l'identification par des chiffres كنلقاوها complet ولكن des lettres كنلقاوها incomplet كاين غادي نشوفوا واحد ليكزامبل
اللي شفنا هو الاول ولكن بدي لتر. كنلقاو فيتاس دو راب مثلا عندنا هو اكسيونور ما نكتبوش بي، ماشي بحال اللي كنكتبو بان راه اكسيونور. كنعرفوا لي زيليمون كي اجي سور لا فاز اكتيف ما كنلقاوهاش، ما كنكتب مثلا اكتيفاسيون و ديزاكتيفاسيون هي لا رونتري. دونك اكتيفاسيون هي لا سورسي ديال لا تيج، ديزاكتيفاسيون هي لا رونتري ديال لا تيج. فيتاس دو رابيل هي ديال لا رونتري ديال لا تيج. هنا فيتاس دو سورسي لا سورسي ديال لا تيج. كنلقاو بوست مارش اري. دونك كما كنقولوا ان كومبلي، واخا كنكتبوا بحال اللي كنكتبوا دي فراز ديال شاك كومبوزون شنو كيدير ليا وكنلقاوها ان كومبلي. دونك هذا ديزونسيفيكاسيون باغ لتر كنلقاوها شي شويه ريدوي. دونك هذه البريمير بارتي بالنسبه للديزونسيفيكاسيون باغ شيفر باغ لتر. الدوزيام بارتي بالنسبه لهذا الفيديو غادي نشوفوا دي شيما بلي سامبل وغادي نحاولوا نكسبليكيو البرانسيب دو فونكسيونمون ديالهم. دونك غادي ندوزو للسيركوي دو كوموند. سيركوي دو كوموند دونك كنلقاو كوموند ديريكت و كوموند انديريكت. كوموند ديريكت شنو كاين لينا؟ Donc on dit qu'un circuit est commandé direct lorsqu'un distributeur de commande alimente directement un actionneur. كما نشوفوا لي شيما تاعنا كنلقاو واحد ديستريبيوتور كي اليمونتي لنا ديريكتومون هاد لاكسيونور، ما كنلقاوش عنده واحد البري اكسيونور. كما كنشوفوا دي بوطون بوسوار، فاش ابوي سير البوطون بوسوار كيتاليمونطا ديريكتومون من لا سورس كيدوز ديريكتومون لاكسيونور. هذا فيران دوبل افي، هذا فيران سامبل افي، هذا ديستريبيوتور 4 دومي كنلقاوه كوموند بوطون بوسوار ايرابيل بار روسور. دونك هذا سيركوي دو كوموند. فاش كنقول كوموند ديريكت هذاك الديستريبيوتور كي اليمونتي ديريكتومون لاكسيونور باغ لير كومبريمي. ندوزو نشوفو الكوموند انديريكت. Dans la commande indirecte, le distributeur de commande envoie un signal de commande au préactionneur. Le préactionneur se charge de fournir toute la quantité d'air aux actionneurs. Très bien. كنلقاو واحد كما كنقولوا ديستريبيوتور دو كوموند هو اللي كيصيفط ليا واحد لا كوموند سينال دو كوموند من البري اكسيونور، والبري اكسيونور عاد كيعطينا لاليمونطاسيون لمن لهاد لاكسيونور. دونك كنسمي هذا كوموند انديريكت. كوموند انديريكت. ندوزو نشوفو الشيما ديال كوموند مانيال اوتوماتيك، وان شاء الله باذن الله غادي نحاول ندير واحد الفيديو اللي غادي نخدمو على واحد السيميلاتور اللي غادي يبين لنا سيميلاتور كيبين لنا البرانسيب فونكسيونمون ديال لي شيما ولا دي كيتشارج ونديرو لا سيميلاسيون تاعهم. غادي نخدمو حتى هادشي ان شاء الله باذن الله. دونك كوموند مانيال اوتوماتيك عندي واحد الفيران عنده دي فان دو كورس نتاعو A0 بور لا رونتري و A1 بور لا سورتي. هذا فيران دوبل ايفي دونك عنده جوج ديال لي زوريفيس. عندي ان بري اكسيونور كوموندي البيلوطاج نتاعو بنوماتيك 4 دومي. عندي واحد كما كنقولوا هذا ايكوياج او خصنا دابا نبقاو نخدموا بلي مو تكنيك. دونك عندي ان ديبار وعندي ان ديستريبيوتور 3 دومي كوموند مانيال باغ بوطون بوسوار ايرابيل باغ روسور. وكنشوف هذا غالي او بيان فان دو كورس A0 اللي كيتاكسيونا فاش كيكون لا رونتري ديال لا تيج، عباره عن ديستريبيوتور 3 دومي رابيل بار روسور. وكنلقاو واحد ديستريبيوتور اللي كنقولوا ما عندوش الرابيل، عنده كما كنقولوا كوم ان بوطون مارش اري، عنده 3 دومي كوموندي باغ بوطون بوسوار ما عندوش الرابيل. وعندي واحد الفان كورس A1 هو ديال اللي كاينين لا سورتي ديال لا تيج. ندوزو نشوفو البرانسيب فونكسيونمون واللي كنخدمو اما مانيال واما اوتوماتيك. نشوفو اول حاجه مثلا مانيال، نديرو مانيال. تري بيان. دونك مانيال لي فيران راه داخل ليا. دونك غادي نبرك على ديبار. فاش كنابوي سيغ البوطون هاد لو بوطون ديبار لير كومبريمي كيعطيني واحد السينيال فير هاد اترافير هاد ليكوياج او وكيدوز ليا فير لاكسيون البري اكسيونور. البري اكسيونور كي اليمونتي ليا هاد لا شومبر كوتي بيستون كيخرج ليا لا تيج ديالي. هاد لا تيج تاعي كتقيس ليا A1. دونك فاش يقيس ليا A1 شنو غادي يوقع ليا؟ غادي يولي يرجع كما غادي يعطيني واحد سينيال دو كوموند باش غادي يولي لا رونتري ديال هاد لا تيج هذا.
دونك وفاش غادي يرجع ليا غادي يقيس ليا الا زيرو. دونك الا زيرو هي تقاست دونك ماكسيونا، ولكن هاد البوطون مارش اري انا ما ابويتيش عليه، دونك خاصني نولي حتى نولي نبرك على ديبار. دونك هذا كيتسمى شيما مانيال. في حال انا ما اكسيونيش هاد الديستريبيوتور هذا دونك كنبقى نخدم غير بديبار. دونك اشاك فوا خصني نبرك على ديبار، هذا كيتسمى مانيال. ولا بغيت ندوز للمود اوتوماتيك، المود اوتوماتيك خصني اول حاجه خصني ناكسيوني هاد البوطون بوسوا ديال هاد الديستريبيوتور هذا. دونك فاش غادي نابوي عليه كياخد هو المانتيان تاعو حيت ما عندوش الرابيل، وغادي يبقى جيسكا نوفيل اوردر. تري بيان. دونك غادي نبرك على هذا، وهذا ديجا لي اكسيوني دونك ديجا مقيوس. غادي يدوز لي واحد السينيال سينيال كما كنقولوا اترافير هاد الايغوياج او. غادي يدوز ليا الاكس غادي تكوماندا هاد البري اكسيونور، وغادي يدوز ليا لير كومبريمي لا شومبر كوتي بيستون، وغادي يخرج ليا لا تيش غادي يقيس ليا الا 1. دونك الا غادي يعطيني واحد سينيال دو كوموند لمن لهاد البري اكسيونور باش يرجع ليا لا رونطري ديال هاد لا تيج ويتقاس ليا ا زيرو. دونك هذا ديجا الي كما كنقولوا الي فيرمي هاد لو شوما هذا. شنو كيتسنى غير ا زيرو، ونولي نريبيتي انا كيتريبيتا لو سيكل اوتوماتيكمون. دونك اوتوماتيكمون كيتسنى غير لو ديبار سيكل، دونك غادي يبقى يتاكسيونا اشاك فوا اوتوماتيكمون. دونك هذا كيتسمى كوموند مانيال اوتوماتيك. غادي نحتاجوها في دي شيما. دونك انا ركزت عليها هي الاولى. دونك اول شيما اللي قدنا نحفظوها ونخدموا عليها دونك هاد الشيما ديال كوموند مانيال اي اوتوماتيك. ومازال ان شاء الله باذن الله غادي نديروا لها لا سيميلاسيون في واحد سيميلاتور ديال بنوماتيك. غادي ان شاء الله نخليو حتى الفيديو القادم باذن الله، وغادي نديروا له واحد البريزونطاسيون كيفاش تخدموا عليه، وباش نبقاو اي كاي تشارج نحاولوا كاين اي كاي تشارج غادي نحاولوا نحطوه في هذاك السيميلاتور، وغادي نديروا له لا سيميلاسيون نتاعو. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، وكنتمنى نكون توفقت في الشرح ديال هاد ليدونتيفيكاسيون مع هذا كيلكو شيما البرانسيب فونكسيونمون تاعهم. نتلاقاو في فيديو قادم باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.